وسهلا بكم في برنامج. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. خليكم ويانا ويا هلا بكم. شهودة، وانت شنو اسمك؟ عباس. بالضيم عباس. يا صفي عباس. بالثالث. انا رجال ما اكذب يعني، واذا اكذب ان شاء الله الله يطقني بمايكي. صغير بعدك، بالثالث متأكد؟ اقول لك شنو؟ شي هو ما مصدق بيا. بالثالث متأكد يا صفوة؟ روضة. روضة، شلون يقول بالثالث؟ شنو اسمك؟ السلام عليكم، انا اسمي نوره، اسمي نور. التوفيق يا رب. من وين؟ من السيديه. ناخذ منك نشيد. وانا عندي موهبة واريد اغني. دمع بعيون اهل لو الما نحكي كلام هواية عندي والما نشكي. منك نشيد حافظ؟ مرحبا. مراحب، منو؟ ممكن نتعرف؟ بالشوارع. حافظ؟ اي نعم. البستاني تراه في الصباح يعمل في انشراح، يقلب الأشجار ويقطف الأزهار، وحوله الطيور تعيش أو تطير، تلاعب الأغصان وتنشد الألحان، ما أحسن البستاني يعيش في انشراح، وعيشته سعيد وجده مفيد. أحسنت، لكن الأنشودة مو هالقد. أريدك المرة الثانية تحفظها زين، وإن شاء الله نلتقي بيك، وشكرا جزيلا وألف مبروك على الجائزة. لكن أريد منك دعاء. زين. قصيدة. زين. سورة. زين. نشيد. نشيد، تفضلي. يعني هي بعدين وانا بعدين وارو فوق وانا رو بعدين وهنا دعاء. اي اللهم لوليك، اللهم كل وليك بحجة. شنو يا صراحة؟ الحجة بحسن. كافي شنو؟ حتى تسكنه في أرض تسكنه دائما معه فيها. حتى بزمن الجاهلية ما صارت هيك. شنو اسمك؟ اقول لك مشي عليك العباس، ماكو كف مني. نورس. نورس، من نريد نعتذر شنو نقول؟ وانت شنو اعتذر لك؟ ابو نغفه، ابو خيسه لين مسربت، اعتذر لك شنو انت؟ خابت زين. روحت ويانا جائزة، واضح منك انه انت شطورة وصوت عالي، ويعني حتى انه صوتك حلو، عجبني. اريدك تدري شنو؟ ترجع تعتذر لي، ترجع تعتذر لي. طارق منك انشودة، حابة نشيد؟ اي. تفضلي. ماما جابت بيبي، بيبي حلو صغير، يا الله حبيبي شو ذكي ومغنبر. زلمة وبنت زلمة وخرا وبنت خرا ما اشبع كتل. انا زلمة وعلى راسي طاية. شدت الفانيلة، شدت الفانيلة، شدت الفانيلة، شدك وشق ابوك. يا اخي انت شقني وشق ابوي، انت شقني وشق ابوي. يلا بلا احرق احرق. شققت فانيلة، شققت فانيلة. ما عليكم شباب، هاي البنية يقول لي اكل طماطة. تقعد بدنا نمدح. هاي عيني، هاي طماطة. لا مستحيل، لا هذا الشيء ابد ما صاير. مثلا قل لي سؤال واحد، انا مو من هذا الزولاني جوكر. جوكر جربه روح قبر حتى. لا حد يحكي وياه، شنو عقل اليوم حيل ضايج صاير نار. مشاكل ما اريد اسوي، قوة هي. اريد مشاكل انا ما عندي مانع، انا اشكل. ما ردنا الطلايب بس تجي قوة. بس كان تشلبت. ايش بيكم تسودنتوا علينا كافي؟ حياتي ايش هاي؟ من طز بهيك حياتي، يعني تقول لي استخدم مصطلح، شو استخدم يعني؟ طز اهذب مصطلح اتجاه 20. اريد اللاعب حلو باخلاقه، واهم شيء يريحني. يا خرا شنو هذا؟ داخل الملعب، ويكون قطعه من النشاط ومن الحيوية ومن التكتيك اللي عنده، ويعرف يمتص. اسمح لي ان اريك شيئا. طب بتطلع ايه يا عم؟ بتطلع ايه؟ فكرة المدرب، وعنده خبره، بالفر الكره، ويعرف يعطي center shoot مهم. كابتن اقدر اضيف شيء؟ اريد اللاعب يدخل بيه للمدافع ويأذيه، اريده يضربه ما يخليه يعبر. هذا طبعا اضافه كلش مهمة، انه اللاعب لازم ينضرب ولازم يتاذى. واحد اهم شيء عندي المستوى، ويكون اهم شيء حلو باخلاقه. اليوم نلتقي ويا كابتن فريق الحلوين، نريد نعرف جاهزيتكم للبطولة اللي جاية واستعداداتكم. سوينا اختبارات لبعض اللاعبين الموهوبين والحلوين باخلاقهم، واحنا اهم شيء اللاعب نريحه حتى يقدر يريحنا.